عسلامة ومرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم باش نحكي شويه بالفرنسي شويه بالعربي على خاطر فما برشا ناس قاعدين يتابعوا فيا في فرنسا هوني وما يعرفوش يتكلموا بالعربي. Aujourd'hui, j'ai décidé de parler un peu en français, un peu en arabe. J'espère que mon français passe avec vous, surtout ceux et celles qui connaissent pas, qui comprennent pas l'arabe. Notamment ma belle-mère. Inch'Allah Rabbi yashfik wa yafik. Ma belle-mère, je lui souhaite la bonne santé ou un bon rétablissement, ou à Lilia qui a pas arrêté de m'encourager à parler en français. Donc je n'arki en français اليوم. Ou le benti Zeda, ma fille, ma petite chérie d'amour, Hedhoud al-Aziz al-Ghalia, qui m'a toujours dit maman parle en français, parle en français. Donc هاني باش نحكي en français وخليوها بيناتنا يلي تفهموا فيا بالعربي. ان شاء الله الناس الكل تكون بألف خير. اليوم اختكم روحت من الخدمه. Aujourd'hui je suis entrée du travail, j'étais crevée, fatiguée, تعبه ما عيني باش نعمل حتى شيء. Donc j'ai décidé de faire un plat très rapide et très bon et tout le monde aime et adore في chez nous dans notre maison. اسمع امتحان فاشل هذا اللي نعدي فيه. Donc اليوم باش نعملوا زوز وصفات. حاجه واحده اللي هي البيتزا باش نجرب الروسيت التونسيه والروسيت الفرنسيه بلد الإقامة متاعي وبلدي وإن جارت علي عزيزة وقومي وإن ظنوا علي كرام. Donc aujourd'hui on va essayer deux recettes, la recette de la pizza tunisienne et la recette de la pizza française. J'ai rien à faire avec à part rajouter les ingrédients. De l'huile d'olive, de la levure, tout est marqué sur le paquet. حاسيلو حاش ما قولوا لي نتوما اسكو يساعدكم نعمل هكا فيديو فرنسي وعربي ولا أني نقول لكم فيها بالعربي باش تقعد بيناتنا. إذا كان تحبوني نكمل قولوا لي. Donc, comme vous avez remarqué, j'ai lu et j'ai suivi à la lettre tout ce qui était marqué. J'ai renversé la farine dans un grand bol et j'ai mis la levure, l'huile d'olive. J'ai respecté les quantités renseignées sur l'emballage et j'ai tout mélangé. J'ai malaxé avec mes mains. J'ai pas de robot malheureusement, ou peut-être heureusement. Et après, ça passe directement au four avec la sauce, en attendant que je prépare la sauce tomate que vous allez suivre avec moi dans cette vidéo. Donc, هني قاعدة نخلط في البيتزا كيف ما قاعدين تشوفوا فيا. تبعت المكتوب، حط زيت زيتونة، حط الخميرة، حط الزيت، حط الدقيق. نتبع المكتوب ومن بعد نحط في الفور المرة الأولى باش تشد روحها قبل ما نحضر الصوص اللي باش نحضرها معاكم بعد لحظات قليلة. فما حاجة باش نقولها بالعربي لبعض الأخوات اللي دخلوا لي عملوا هجوم شنيع على الفيديو متاع أمي واللي هي طيب فيه في الكسكسي بالسردينة. صدقني قلبي معاكم وقلبي عليكم على تفاهتكم وعلى قلة عقلكم. كسكسي بالسردينة ما تلقاش ما عز منه. فما الوراطة، فما الدورات، فما برشا انواع متاع حوت غالي، اما السردينة ارخص نوع وتجيك ابن حاجة. وكان جربتوها الكسكسي بالسردينة والسردينة تبدا مفورة مع الطماطم والبصل والفاح اللي ريتوه في الفيديو، اتاو تشوف البنة وتتفكروني وتتفكروا الروسيت متاع امي. هذه حاجة. ثاني حاجة، كل بلاد ورطالها. انتوما في المغرب عار وعيب عندكم باش تعملوا كسكسي بالحوت. احنا في تونس نطيبوه حتى بالخضرة. مالا كان تخلطوا على الكسكسي بالبسباس كيفاش باش تعملوا؟ باش تحرقوا لي القناة معناتها. فما واحدة قالت لي على خاطر الفلوس مستعدين طيبوا ما نعرف شنو. يا اختي، اول حاجة كان سمعتني في الفيديو متاعي شنو قلت شنو نعمل بيهم الفلوس هذوما متاع اليوتيوب وتو كل شيء نوثقوا وما عندي ما نخبي وما عندي مناش نخاف. وثاني حاجة اخي قاسمة معايا يا عزيزتي يا وخيتي، وشنو زدت في تربيتك وفي اخلاقك وفي اصلك كي تخلد تسب وتقول في كلام زايد. فما واحدة قالت لك حاشاك الكسي هذا ما نعطيش للكلاب. حاشاكم معناتها بالطبيعة وسامحوني على الكلمة. اخي كتبت لها قلت لها هذاك علاش ما اقترحتوش عليك. قلبي وجعني نكتب فيه التعليق، اما زايد خاطر جيتي اوبليجي، خاطر فما عباد عامل القوم بما يعاملون ولا كيفاش يقولوها حسيلو. الحاصل donc on revient à notre sauce, à notre adorable sauce, à notre formidable sauce. J'ai mis un peu d'huile d'olive. Après j'ai râpé un oignon moyen. Après j'ai tout fait revenir
comme vous l'avez vu. Après, j'ai rajouté de la tomate pelée. J'ai pris une petite boîte de 500 grammes. J'ai mis un demi-morceau de sucre. Et après, j'ai rajouté mes épices, du sel, du poivre pour ceux qui veulent, du curcuma, du thym et du paprika ou du hrous. Voilà, la hrous, vous connaissez pas peut-être, mais ça reste un piment assez fort. Et je mélange tout et je laisse mijoter pendant un quart d'heure jusqu'à ce que j'obtienne ma sauce de pizza. حاسيو هيكم قاعدين تشوفوا في الصوص متاعي. حطيت شويه زيت زيتونه سخنتها، من بعد حطيت بصله بشرتها باش ولادي كالعاده ما يفيقوش بالبصل، ومن بعد حطيت الطماطم هذيك اللي شريتها حاضره، وزدت شطير طابع سكر، وزدت شويه ملح وشويه فلفل احمر وشويه هروس، وزدت شويه كركم وزعتر وكليل، وسيبو داخو خليها تطيب الصوص بتاعك حتى فين تشد روحها باش من بعد تعمل بيها البيتزا متاعك. حاصير اليوم مسابقة عالمية بين البيتزا التونسية والبيتزا الفرنسية، وتم نشوفوا شكون يربح. حاجة الباهية في البيتزا التونسية اللي البات متاعها مخلطة بالزعتر والكليل مفوحة برشا. Ce qui est bien, malheureusement on ne trouve pas ici en France la pizza tunisienne ou des produits tunisiens en général, mais là moi j'ai tout commandé sur le marché tunisien et ma pâte à pizza elle était aromatisée avec du thym, ce qui a donné un goût supplémentaire à ma pizza. J'ai préchauffé mon four à 160 degrés. Entre-temps, j'ai étalé les deux pâtes dans deux plats différents, comme vous avez vu, et je m'excuse si je fais tout avec ma main, mais moi, je suis une personne très manuelle. Je sais même pas pourquoi les gants existent. انتم ما تعرفوني ما استعملش لا غواندوات لا ماسك كل شيء على عينيكم. دونك باش سخنت الفور نتاعي على 160 درجه، وباش نحل البيتزا التونسيه والبيتزا الفرنسيه كل واحده في الطبق نتاعها، ودهنت يدي بشويه زيت باش ما تلصقش كيف ما قاعدين تشوفوا. ما هيش وصفه راهو هذه على ما هي قد ما هي نقسم معكم تجربه، وتشوفوا روحت من الخدمه مبيله تعبه ما عينيش باش نطيب، هاي جبت لي فما ومن بعد في بالي باش نعمل بيتزا بالتون كالعاده باش نشخشخها، ما لقيتش تون، نلقى جامبون هذاك تو نوريهولكم، قلت خلينا نعمل بيه. وفي الاخر ما عجبش الصغار، نحيت الجامبون وخليت وكلاو البات والصوص جات بنينه برشا. Le fromage mozzarella que je vous conseille d'utiliser parce qu'il est super bon. Il est vraiment fait pour les pizzas. كل طبق حطيته في الفور حكاية درج باش شد روحه، باش كي نحط الصوص متاعي ما نحطهاش على العجينة النية، هكا خرج طبق ونحط طبق. Donc j'ai mis chaque plateau au four pendant 5 minutes une première fois pour que la pâte durcisse par-dessus et pour que je puisse mettre ma sauce sans que la pâte soit très molle parce qu'elle est pas encore parce qu'elle est encore crue pardon. ومن بعد زدت الموتزاريلا حسب الكونتيتي اللي عندك وحسب الكونتيتي اللي تاكلها زاده، والموتزاريلا بنينه برشا مع البيتزا. Donc après j'ai étalé ma sauce tomate et j'ai rajouté la mozzarella. Et bien sûr chacun met la quantité qu'il veut. بربي من بعد تقولوا لي اسكو يساعد معناتها نحكي فرنسي وعربي هكا ولا فك علينا ونرجعوا للعربي ولا من نسمع بينا. راهم فما برشا ناس فيكم نحبهم ونقدرهم كو سوسوا جدد والا قدم، عندهم تربيه وعندهم اخلاق وعندهم فاسون بارلي وعندهم كلام محلو يهز المورال وعندهم صدق. حتى كي يجيو يحبوا يقولوا لك حاجه، عندك نقد، عندك اي كلمه باش تقولها ملاحظه باش تعملها، يقولوها طيبة وتوصل لك كيف ما هما حبوا يوصلوها لك. أما بيني وبينك ربي هالعباد اللي قلوبهم كحلة واللي تحسب واللي تدخل باش تفزت فرحة غيرها وتضحك وتتمقعر وتستهزأ بمعتقدات غيرها وبتاريخ غيرها وبتراث غيرها، يا خويا شابو با على الانحطاط الأخلاقي متاعكم. مساكن الوالدين يربيوا ويتعبوا ويعطيوا ما عندهم وأكثر من اللي عندهم، في بالهم جابوا عباد تستحق فعلا مفهوم إنهم يكونوا عباد وتابعين الإنسانية متاعنا، وفي الآخر العباد هذوكم تلقاهم ما يصلحوا لحتى شيء. Donc j'ai pris un peu d'huile d'olive, j'ai mis un peu un peu de laurier moulu avec un peu de thym. J'ai tout mélangé pour bien passer
ce mélange sur les bords de ma pizza et pour obtenir une pizza croustillante avec un goût assez spécial entre l'huile d'olive et le thym. كيف ما شفتوني كالعادة تعرفوني نحط صحين فيه شوية زيت زيتونة حطيت فيه رند مطحون وحطيت فيه شوية زعتر وكليل باش نخلطه. من بعد البيتزا متاعي كي تطيب وتخرج من الفور ناخذ الفوشه متاعي وندهن الحراف متاع البيتزا تبننها برشا وتعطي نكهه اضافيه بنينه. ننصحكم بها، ما تحبوش راني ما نجبر في حد شيء، راني بالحق نعمل في اللي فيديو متاعي بمحبه. اسمع ندور ونرجع نلكلك، اما هاني نلكلك بالعربي خليوها بيناتنا يستركم. ويظهر لي استانستوا بيا واستانستوا بالتلقائيه متاعي وما فما علاش نخبي وعلاش نزيد وعلاش ننقص. اللي فما احنا عندنا حياه بركه باش نعيشوها، زايد باش نلمعوها وننمقوها ونبرقوها بوغيان. زايد كونوا كيف ما انتوما بالباهي متاعكم بالخايب متاعكم. هذيك البيتزا ما عملتهاش الكل بالجامبون اللي وريته لكم بكري ولا شي قولولو، على خاطر راجلي باش يجي يتعشى هو ما ياكلش الحكايات هذوكم. دونك قلت خلي نعمل له تقريبا شطر كعبه البيتزا باش كيف يقول لي نحب نقول له ها تفضل، وكان قال لي شوي فيها جامبون نقول له لا هاني قريت لك حسابك. Donc comme vous avez remarqué, le deuxième plateau de la pizza, j'ai pas mis le jambon partout pour garder la part de mon mari chéri, de mon mari chéri, mon amour, l'amour de ma vie. حماتي تسمع راه وقول ربي يهنيها. Pour que à son retour du travail, il trouvera un bon morceau de pizza à manger. Une fois que mes pizzas sont prêtes, pratiquement, bien sûr, il faut s'attaquer à la vaisselle. J'ai une lave-vaisselle, mais je préfère toujours faire ma vaisselle à la main parce que je trouve que c'est plus propre. كيف ما شفتوني كالعادة ندخلوا للكوجينه باش نجبدوا صحن نقلبوها الدنيا الكل ونقعدوا نتفرجوا. ولهذا ديما نوريكم اللي هي واقفه وهي طريحه وكل شيء تقضى وما يدوم حتى شيء. هاكي طبق حاضر هاكا يوزر لكم من غادي على الغاز، والطبق الثاني في الفور عندك بيه طاب واحضر، ومن بعد نقسم لكل واحد نصيب اللي كتب، ومن بعد نذوقوا ونرجع لكم بالاخبار المفيده ولا السعيده ان شاء الله باش تعرفوا شنو النتيجه نتاع المسابقه نتاعي. هكا كيف ما تشوفوا قاعدة نحط في الخليط اللي حضرته معكم بكري اللي فيه زيت زيتونة وما تابعوا على الأحراف تعطي لمعة وتعطي نكهة إضافية. Donc comme vous avez remarqué, à la sortie de ma pizza du four, j'ai mis le mélange que j'ai préparé, l'huile d'olive avec le thym, sur les bords de ma pizza et ça donne une certaine brillance et un goût supplémentaire qui est super bon. ومن بعد عملت رشة حبق ونسيت الحبق بالفرنسي دونك طفيو الضوء وباش نعطي لكل واحد الباي نتاعو. Voilà, donc maintenant je donne la part de chacun et on va voir le résultat de ce concours entre les deux pizzas, la pizza tunisienne et la pizza française. Après je donnerai la réponse en arabe, donc peut-être que vous allez pas me comprendre. La pizza qui a gagné, c'était la pizza française malheureusement. خاطر الكونتيتي متاعها جات اكثر parce qu'il y a plus de quantité, elle était beaucoup plus épaisse et c'était bon. Ça n'empêche que la pizza tunisienne, elle a un goût très agréable avec le thym parce que la pâte elle-même elle est mélangée avec du thym. ما تغشوش مني راني الحق نقولوا الحقيقه البات نتاع البيتزا الفرنسويه هي اللي عجبتنا اكثر. انظروا لها كيفاش عاليه. هذوكم زوز باكوات كي تحليت الباكو الاول نلقى فيه زوز باكوات نتاع البيتزا نتاع فرنسا، والباكو نتاع تونس نلقى فيه باكو يتيم يسخف. هذاك هو اللي عملته وما عمل لي بيتزا متوسطه. هاكم تشوفوا على عينيكم حاصين وما خبيت عليكم حتى شيء. هاكم باش تسمعوا توا النتيجه بالعربي. Je vous embrasse. Voilà le résultat en arabe. تعشينا والحمد لله. هذا اللي قعدت البيتزا نتاع تونس تكلات مازال منها مورسو، والبيتزا نتاع فرنسا خاطرهم شبعوا دونك ما كملوهاش الكل. مش معناتها بيتزا فرنسا خايبه، زوز بنين. البيتزا نتاع تونس مفوحه اكثر فيها برشا فاح دونك البات نتاعها بنينه برشا. اما خساره الكونتيتي شويه الحقيقه. اللي باش يشري 3-4 باكوات. هاكم شفتوا بيتزا فرنسا. بيتزا تونس خذيتها ب 3.60€ يظهر لي. بيتزا فرنسا اللي فيها دوبل خذيتها ب 1.64€. وانتم احكموا. وعملت هذا كانت فكره
مش باهيه برشا، مش باهيه حتى طرف. اما المهم ما قالوليش بما فماش تم سلكتها، نسمى سلكتها اليوم. حاسيلو هكا وصلنا نكون وصلنا لاخر الفيديو. الكوجينه نايمه، هذاك اللي قعد نهز منه غدوه فطوري ان شاء الله. وكان قعد الراجل يسخن منه، وكان قعد نتعشاو زاد، فما حتى مشكل. نزيد عليه مقرونه بيضه ويتعدى الحال بالحال وما يدوم حال. يعطيكم الف صحه اللي تبعتوني لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم ونال استحسانكم. والله لا كنت ناويه باش نصور هكاك عنية، كنت باش نكمندي كيف ما قلت لكم بكري. ومن بعد صاحبتي حنان وتشهد زاده، كانت تفرج في الفيديو تو تشهد، كلمتني قالت لي اعطيني روسيت نتاع الملسوقه، وبعد ولات لقاتها في القناه. دونك كلمتها لقيتها تحضر فيها، جابت لي الرغبه باش نطيب في الدار. قلت فك عليا من لي كوموند وفك عليا ماكلة الشارع. دخلت للكوجينه 7:30 تقريب، خرجت منها 8:15 في ساعه غير ربع. حضرت كل شيء، الصلصه قدام عينيكم والبات. المره الجايه ان شاء الله نعمل لكم بيتزا دو ا جوسكا زاد نتاع دار، معناتها بالفارينه، ولو ان فيها حتى شيء، شويه فارينه، شويه زيت زيتونه باش ترطبوا العجينه، شويه ملح، شويه خميره، شويه سكر، وشويه ماء. يعطيهم الف صحه طلين فيما بدعوا وفيما خلقوا وفيما اخترعوا، خاصه في الماكله. نبوسكم برشا، نحبكم برشا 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 برشا. نتلقاو في الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلامه.